واش الاخوان، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على ماتش ديال الرجاء ونهضة بركان، ماتش اللي ديال ال finale ديال كاس العرش. غنناقشوه من جميع الجوانب، وغنناقشوا التحكيم، وغنهضروا على بزاف ديال الحوايج اللي طراو في هذا الماتش هذا، كيفاش تا بركان دات الكاس وكيفاش تا الرجاء ما داتوش. هادشي كامل في هذا الفيديو هذا. ولكن قبل ما نبداو، abonner، like، partager الفيديو مع كبار عدد من الناس. يلا دابا جيب شي ليزيات واسمع ليه. المهم، الماتش في الاول بدا بسيطرة من الرجاء. قبل ما ندوزو كاع الماتش، تحية لداك الجمهور ديال الرجاء الكبير اللي عمر ال terrain، لاعبين في الرباط بحال لاعبين في كازا، جمهور كبير بعقلية احترافية يمشي معاك لاي بلاصة، كيضحي على ود فرقتو. هذا هو الجمهور اللي ديال بصح، اللي تستحق انك تقول عليه جمهور. المهم، يعني الماتش بدا بسيطرة للرجاء. الرجاء شدات كره من ال départ، التشكيلة باش داخله تشكيله اعتياديه 4-3-3. صافي، مشينا بحال هكا، بدا ال rythme كيمشي بشوية بشويه. الجمهور طالق في الاحتفالات عاوتاني باش يساند اللعابه، ولكن راه كاين شي وحدين اللي واخا ايام تساند فيهم راه لا حول ولا قوة الا بالله. المهم، صافي، مشات الامور بحال هكاك. تبليصه الزغودي في الدقيقة 20، دخل بلاصتو بكر الهلالي اللي كانوا معولين عليه كورقه رابحه. دخل بكر الهلالي، مشى عاوتاني الماتش، بدات عاوتاني كتهاجم النهضة شويه، بقات غادا بحال هكاك، غادا غادا. ال rythme بدا كيتحول عاوتاني لعند نهضة بركان، هي اللي بدات شاده الماتش عاوتاني. صافي، مشات بحال هكاك. شي لعابه والله الا ما عرفتش واش كيفكروا في الصيف ولا فاش كيفكروا، واش بغاو يديروا كاع. صافي، مشات بحال هكاك حتى غادي تجي اللقطة ديال مالديني ديال الرجاء، مروان الهدهودي. الهدهودي في ديك اللقطة ما عرفتش اش بغى يدير، ما كانتش اصلا يمكن كره خطيرة كاع على الشبكة ولا الزنيتي، ولكن هو كان ليه راي اخر واختار انه يمشي يقصد الفحليني شاد رجليه، وفي الاخر ها هو دا حمراء اللي حكم ما طلعش في البلاصة. وحنا فاش كنضغطوا على شي لقطة اخرى وشكون اللي تسوق لك ولا قطعات وما دازو في هذا الماتش هذا، مازال غنجيو لهم وحده بوحده. صافي، دا حمراء ديك الساعة خرج. صافي، تما فين تخربقات الخطة ديال الفرقة كاملة. زين باور تا هو صافي ترون، صدق مدخل حركاس، صدق مخرج بجديده اللي كنا اولين عليه في l'attaque، وبذلك الرجاء تحدات من القدرة الهجومية ديالها ولات لعبه غير اللور. صافي، بقينا بحال هكاك. زيد عليها ديك اللقيطه ديال زريده عاوتاني اللي كان طاح قريب ال carré، زاد عاوتاني شوية، زاد مقدم كمل الكره، طاح في ال carré وما عطى لا بيلانتي لا والو. شوف بيلانتي ديالهم ومن بعد كي غادي تعطى. صافي، في البلاصة هادي احتجوا شويه، صافي حكم مشى في البلاصة ويعطي بيلانتي، حنا والو. تقول ديك اللقطة ديال المقدم سير عاوتاني مشات بحال هكاك. بدات هادي، صافي ال rythme عاوتاني بدا كيهبط، سالات mi-temps، بدات mi-temps اخرى، بدينا غاديين عاوتاني، راه من هنا راه من عندي راه من عندك، هما اللي بقاو شادين كره وبالسيف، حنا واخا كنحاولوا شوية بال contre-attaque وهادي بقينا غاديين معاهم حنا شادين ال rythme، ولكن راه بالسيف، راه فرقه اللي لعبه ناقصه ماشي اللي لعبه باللعابه ديالها كاملين، واخا شدينا معاهم ماشي بقينا مكملين معاهم حتى 120 دقيقة بلعابه ناقصين من ال départ. صافي، مشات بحال هكاك، بدينا لاعبين هادي ومن هنا عاوتاني بداو هما كيهددو الصراحة شي عرضيات ديالهم وكذا، ولكن الزنيتي كان واجد حتى هو، لو انه ما جاوش شي كوار اللي خطا. صافي، مشات بحال هكاك شوية، تا حكم بدا كيفرق في الصفرات عاوتاني، اصفر البنتايك، اصفر الخابه، اصفر كذا. اصلا الخابه فاش دخل تا هو دخل مع الطل، واش داكشي جاي من ديك الحمراء يمكن داكشي علاش صافي تلونات التشكيلة عاوتاني. المهم، صراحة لعابه تا هما ديال الرجاء ما كانوش لعابه اللي في المستوى كاملين. زريده تقاتل تا هو من ال départ كيما تقاتل في ماتش ديال ال demi-finale في الديربي، ولكن ما كاينش معاه من كتبقى تقاتل بوحدك، ما عندكش لما تطلق كره، ما كاينش اللي يطلق لك الكره، كتبقى بحال هكاك قليل تقريبا فين كتلقى فين تحل شوية. صافي، مشات الامور بحال هكاك حتى غادي يجي داك البيلانتي اللي دغيا تصفر، وحنا شحال من وحده ديالنا ما تصفراتش. صافي، جاو ماركاو ضربوا البيت، مشاو كيحتفلوا، واخا حنا راه مدوزين سنين عليهم، راه ديك 7-3 كتبقى في التاريخ، اكبر نتيجة وقعت في التاريخ البطولة. صافي، مشات الامور بحال هكاك. صافي، في الاخر قرب l'arbitre يسيفلي. صافي، في ديك فاش تصفر ل 120 دقيقة الرجاء طلعات كاملة، صافي مبقى عندك ما تخسر ديك الساعات. تما فين غادي تجي واحد اللقطة اخرى اللي ديال بيلانتي عاوتاني وما تعطاتش، كان مقدم اللي طاح، وحده اخرى عاوتاني خابه، وحده في الاخر قبل ما يصفر حكم نيت عاوتاني كان فيها حتى هي وقيله بيلانتي يمكن. هادشي كامل كنقول غير احتمال انه يكون فيهم بيلانتي، ولكن حكم ما صفرش، حكم ما عرفتش انا ما صفرش لينا بزاف ديال اللقطات، ما فهمتش انا شنو هادشي هذا. المهم، دابا موسم خرج موسم صفري، خرجنا بلا لقب، فراقي ديال الدار البيضاء بجوج بيهم خرجوا بلا لقب هاد العام هذا. هذه فرصة باش ان الرجاء تمشي تخدم على راسها وتوجد راسها ل Coupe d'Arabe عاوتاني، ونزيدو نتاكدوا اش كنا عارفين اصلا بلي راه خاصنا لعابه. دابا كنزيدو نتاكدوا بلي راه خاص لعابه في الرجاء باش الرجاء تولي كتنافس على الالقاب جايه، ما تبقاش يوقع ليها بحال هادشي كل مرة تقسم من هادي تقسم من هادي، كتلقى باش انك تنافس نتايا. وكنظن هادشي كان فيديو اليوم، نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.